عادة الابتسامة. لما بنحس بتوتر أو تكون عندنا مشكلة بيكون صعب علينا نبتسم أو نضحك، ولو حد قال لنا كلمة ابتسم بنحس إن معناها إن الحد ده ما بيحسش بينا أصلا وبيقول أي كلام وخلاص. لكن الحقيقة إن الابتسام ليه تأثير إيجابي حتى في الظروف الصعبة وأوقات الضغط. في دراسة اتعملت على الابتسام في جامعة كنساس، أثبتت الدراسة إن الابتسام ولو بتكلف أو مصطنع بيبطئ من نبضات القلب، فبيقلل التوتر عند المشاركين اللي بيعانوا من القلق. الابتسام ليه تأثير على مزاجنا. لما بنبتسم بتفرز أجسامنا هرمون الإندورفين، فبيمر عبر العمود الفقري وتوصل النواقل العصبية مشاعر جيدة تقلل الإحساس بالألم النفسي والألم الجسدي كمان. وكل ما زاد عدد مرات ابتسامك زاد شعورك بالإيجابية والسعادة، وكل ما قلت التعبيرات السلبية قلت حدة المشاعر السلبية نفسها. الابتسامة علاج مجاني شامل وطبيعي كمان، بيخلينا نحس أفضل ونتصرف أفضل ونظهر للناس أفضل ما فينا ونتقدم في السن بصحة أفضل. وبعد ما اتكلمنا عن فوائد الابتسام، عايزين خطوات عملية عشان نخلي الابتسامة عادة صحية ومفيدة في كل الأحوال. أولاً، ابتسم قدر الإمكان. ممكن وإحنا مشغولين وورانا مسؤوليات كتير ننسى نبتسم، وعشان كده بنحتاج جهد عشان نحول الابتسامة لعادة يومية، مع إنها حاجة بسيطة وسهلة. تظاهر إنك بتبتسم لحد ما ابتسامتك تبقى حقيقية فعلاً، حتى لو كانت مش صادقة في البداية، لكن ليها فوائد نفسية وصحية. وكل ما اتدربت على الابتسام هيتحول لعادة ويكون طبيعي أكتر. اقضي بعض الوقت مع أطفال، لأن مرحهم وتحررهم من القواعد وفضولهم إنهم يبقوا يعرفوا حاجات ويتبسطوا بيخليهم مضحكين جدا. استمتع بالوقت مع أولادك أو إخواتك الصغيرين. الأطفال عندهم استعداد أكبر للضحك والمرح طول الوقت وبدون أي قواعد. تظاهر إنك مذيع تلفزيون. عمرك شفت مذيع مكشر في برنامج؟ إلا لو طبعا في أخبار سيئة. قول كل حاجة وانت مبتسم. اكتب رسائل إيجابية وحطها في أماكن تشوفها كل يوم عشان ترفع معنوياتك وتحفز نفسك. حط كلام مبهج قدام عينيك. اعمل لنفسك ذاكرة مرحة، بمعنى صور لما تشوفها تضحك أو تنبسط من قلبك، أو جملة مكتوبة تفكرك بذكرى كنت فيها رائع وجيد ومبسوط من نفسك. ذكريات لأماكن رحتها وحاجات عملتها كانت جميلة ومستمتع بيها. الذاكرة الجيدة بالنسبة لك مهمة عشان ترجع لك المزاج الجيد لما الأمور تكون سيئة جواك أو حواليك. عيد صياغة الأفكار السلبية عشان تبقى إيجابية. ولو حاسس بتوتر أو حزن، شوف مقاطع مضحكة أو صور تفرحك، أو تابع مسلسل أو فيلم مضحك يخرجك من المود. استرخي، ابتسم، تنفس بهدوء من بطنك وخد نفس عميق، ومع الهواء اللي خارج طلع القلق والتوتر وتخلص منه.